السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في سلسلة التعرف على النباتات الطبية. وياكم المعالج بالطب التكميلي محمد الرسيتماوي، وهذه هي الحلقة الخامسة. نباتنا لهذا اليوم هو نبات الأنثانس نوبيلس، وهو من النباتات المهمة. الاسم اللاتيني الآخر إليه هو كوماميلوم نوبل. كوماميلوم جاية من كامي اللي هي تعني الأرض، وميلوم اللي هو تفاح، فلذلك يسمى تفاح الأرض. وهو باللغة العربية نبات البابونج الروماني. من النباتات المهمة اللي تستخدم استخدامات كثيرة جدا. نقدر أن نذكر بعض هذه الاستخدامات اللي هي المشاكل العصبية مثل الكوابيس والأرق. يستخدم لمشاكل الجهاز الهضمي من المغص وقروح الأمعاء ومشاكل المعدة. يستخدم لمشاكل الجهاز التنفسي مثل الربو والإنفلونزا. يستخدم والسعال. يستخدم لمشاكل الجلدية من التهابات وتحسس وأكزيما، وأيضا يستخدم لحساسية الجيوب الأنفية. الاستخدام الداخلي غرام إلى 4 غرام، عبارة عن نقيع اللي هو ملعقة صغيرة على قدح ماء، ويترك لمدة ربع ساعة، وبعد ذلك يشرب 3 مرات باليوم، ما تتجاوز الجرعة 4 غرام يوميا. بالنسبة للاستخدام الخارجي اللي نقدر نستخدمه على شكل نقيع أو زيت، زيت نبات البابونج يستخدم على المشاكل الجلدية. من محاذير الاستخدام هو المرأة الحامل والمرضى الذين يأخذون مميعات أو مسيلات الدم. هذه 2 محاذير الاستخدام، والباقي نقدر نستخدمه بأمان تام. نباتنا لهذا اليوم انتهى، وإن شاء الله نلتقي مع نبات آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.